يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك التي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرنك. وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي أراد النبي أن ينكحها خالصة لك من دون المؤمنين قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج. وكان الله غفورا رحيما. وكان الله غفورا رحيما. ترجي من تشاء ترجئ من تشاء ترجي من تشاء ومنهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا